One of the unpublished poems by Mahmoud Darwish is titled Muhammad, will be sung solo by Umaym Al-Khalil without the orchestra. يعشش في حضن والده طائرا من جحيم سماء
كي أعد دروسي وأكمل عمري رويدا رويدا على شاطئ البحر تحت النخيل على شاطئ البحر تحت النخيل ولا شيء أبعد لا شيء أبعد ولا شيء أبعد لا شيء أبعد محمد أين سيحلم لو جاءه الحلم أين سيحلم لو جاءه الحلم والأرض جرح ومعبد والأرض جرح ومعبد إلى سدرة المنتهى يا